يا الله يا المعبود يا ذا الجلال، يلي تميت الخلايق عقب محيتها. سبحانك الله يا منشي حقوق الخيال، يلي بماك الأرض تسقيها وارويتها. تجود فيني قريحة شعر لا جاء مجال، واختار جزل البيوت وحسن توقيتها. لهوجس الشعر في راسي أجيب الجزال، واعسف مهار القصايد لا تهقويتها. هذل لا غشاها الغيم فوق الجبال، الله يسعد مساها كل مطريتها. تاريخها من قديم الوقت ولا يزال، عشقتها من صغر سني وحبيتها. ما كنا هلا هنوف تكتسي بالجمال، وما كنا هلا قصيدة عشق غنيتها. سبحانها اللي عطاها الوصف سحر وخيال، ما عندي إلا قصايد حب وهديتها. تعانق الغيم والنخلة وصخر الرمال، في لوحة تتعب الرسام تثبيتها. أسقتني العشق واسقتني القراح الزلال، وأنا من عروق قلبي عشق وسقيتها. الدين والعلم لأهل العلا حلم وطموح ومنال، أجواد وأكرام تتباشر بك يا جيتها. ناس حباها الله من حسن الخصال، متوارثين الخصال الحميدة كان عديتها. أرض الحضارات والتاريخ والاعتدال، رسم معالمها محمد وارتفع صيتها. القايد اللي طموحه ما يعرف المحال، مشكور يا سيدي لفته لها وليتها. زيزوم عصر لي عد وزحول الرجال، أهل الفتن والضلال بعزمه يميتها. حر لي منه شهر ما يسكن الأطوال، يا كم كبود يا محمد تداويها وكبود عليتها. هيبته بالعالم تصيب الفرس بالاختلال، شنيت حربك على الإرهاب وانهيتها. تسكن قلوب الشعب حب ولا فيها جدال، يا كم قلوب حزينة وانت داويتها. واللي عادي وطنا بشره بالزوال، يكفنها مهبط الوحي والله حامين بيتها. ربيعان ابن مطر السعدي.